ديوان FM 91.2. بالكاو. Enfin جا الصيف، وبعد ما تهرينا وبالمصروف تكوينا لمينا فليس مع فليس لين ولاو كديس، ومشيت انا والرويجل للوتيل راسو رويس وهو كديس، ها تشبع فلوس لا يزي l'hôtel 4 étoiles والليلة في 130، وزيد علينا شرطين ما تمشي كان ما تبات فوق الليلتين. أقبلنا مالا ملزوزين نحبوا نتمتعوا بالصيف من غير لا كرا لا تشحتيف، وزيد بيناتنا ادفع أكثر مني عمالة باش راجلي، ومادام رضاه ما نقولش لا. اوف enfin لا هالوتيل ظهر مضخم من ال gazon والباب متاعو يعيش لي رويجلي يا ربي. يا اخي شكون عندي انا؟ اسمعني من غير ما نوصيك عزيزتي، نحبك ت profiter le max، إيه على الاقل الفلوس اللي دفعناهم ما تمشيش هكاكا وشي. C'est bon عسلامة خويا، ça va عندنا réservation بربي باسم هيفا وسيف. Oui madame تفضلوا ارتاحوا تو نتلاقى بيكم. À votre service madame. تي شنو تو وقتاش ناوية تلهى بينا وجيه ورحمة لله يبست في بلاصتي. تي شوفوا امان سيف. تي اقعد يا اخي ما عطاكش ربي الصبر، تلقاه يعمل في الاجراءات هذاك. اما اجراءات بربي ساعة راهي يا ابو قلب، اي اقعد نحكي معاه. شنو مسيو مازلت مطولة؟ Non madame juste نستنى وتفرغ chambre 348 وندخلكم. اما تفرغ هذه نعرف نص نهار نلقاو كل شيء مريقل، مالك نجيو مروحين هالساعة نزيدها. شنو هالريق؟ بالك دافع حجر انا. C'est bon فرغت ال chambre تنجموا تطلعوا troisième étage madame. توا normal انت تعيط على الراجل قدام ال touristes، اش باش يقولوا علينا الناس عزيزتي؟ بسم الله عليهم ال touristes، تي احنا دافعين ال triple نتاعهم وعاملين هكا بيهم، كان مش هاك العرعور رانا لتوا نستناو فيها ال chambre المحنونه. شنو ما ثماش اسانسور؟ شنو هالوتيل بودور اللي جايبنا ليه؟ استنى نروحوا الا ما نوريك فيها l'agence. اي عاد عزيزتي طلعتي توا اللي صارت يا اخي باش يبنوا لنا اسانسور بالذمه. اوه الحمد لله لقينا هال chambre. قارن يا ابو قلب ندورو بالعمل لعبت عليا الدوخه. حل هاك ال climatiseur ملا سخانه وملا هي. اسمعني عزيزتي من غير ما تتشنج وشد لي روحك وما تفضحنيش، climatiseur راهو ما يخدمش. نعم اسمع، يا تمشي تجيب انت شكون يريقلو بالسياسة يا تعرفني شنو نجم نعمل. باهي تعرف كيفاش، اطلب قهوة عزيزتي واقعد ارتاح حتى لين انا نجي تو نحلها الفايدة بربي ما تخلطش عليا. باهي Oui بربي قهوة كابوسان. تي وين بربي؟ chambre 348. صار انت تونسية مالا مدام تنجم تهبط ال café bar وخذ اللي تحب. مالا شنو هالنوامر اللي حاطينهم وقهوة لل chambre ودرا شنو؟ لا ذاك بريستيج عاملين لل touristes والقوره، انتوما عاد منا فينا. Ah bon ايش بيه يصير؟ باهي وسع بالك يا هيفا، برد اعصابك يا هيفا، profitez séjour يا هيفا، اللهم صل على النبي. ايا هاو الراجل جا، نهبطوا نفطروا مادام رجلي ال climatiseur. باهيه اهبط يجبر عليا ربي فيها الجاية، اما مشكل لي ينفخ وش بينطر علينا ça va pas، بالك عامل علينا مزية. اوه عليا جريلي منين طلع لي هذا زاده؟ قطوس في restaurant d'hôtel؟ لا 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 هذه منظرنا احنا اللي خذينا هالوتيل قطوس في شكاره. هي اسكت تجارة قطوس راهو. اسمعني عبي وما تخليش، profitez على الاقل طرف الفلوس اللي دفعناهم ما تمشيش هكاكا حرام. باهيه لا تهنى هكاكا ما توصيني على تمخميخ. هيا بسم الله. Madame monsieur s'il vous plaît زي مهز الصحن. نعم بابا سيب صحن فما لاباس. S'il vous plaît عندي des réclamations، les touristes ما حملوش المنظر على الطاولة اللي ما نجموش ياكلوا واللي قالوا ما خدتوش على شيء معكم، سامحوني اما لازم. شنو هاللعب الماسط؟ وين المسؤول لهنا؟ شنو قلت لي مالا؟ هما اولى وخايفين على احاسيسهم. نراعيو واحنا منكم فيكم. مالا c'est bon هاو باش نراعيوكم وما تاخذوش عليا كي هالكاو من يجيكم. اهو ال service، القطاطس، الغشه، والحجار يموت ذليل. بالكاو.